الزول يا سي منوان. كتب ثنا شوية les commentaires، شوية تعليقات من فضلكم. راني نخلي هكذا الفيديو صامت باش كي تطلعوا نهضروا شوية. هزول هزول ثنا شوية les commentaires، كتبوا لنا شوية كومنتيرات. تعليقاتكم من فضلكم. كي غاس chargeur. voilà سيدي les commentaires 50 j'aime. بس هزوك الاول. أربعة حركات خسرت شوية.